معناتها الراجل ذكي والمرأة ذكية كيف كيف. نجم مرأة تعمل maçon، c'est rare، ما نجم تعمل، والراجل نجم يعمل danse classique كيف كيف. مش في كل شيء صحيح. الراجل اللي يبدا عنده اكثر حقوق بالطبيعه، معناها bien sûr يبدا عنده اكثر حقوق، خاطر الراجل ما يعني هو اللي راجل الدار، هو اللي يحكم على الدار، على عائلته، هو اللي يقول شنو تعملوا شنو ما تعملوش، هذيك هي. الرجال كيفاش يتصرفوا في الشارع، les parents زادا كيفاش يربيوهم. فما des parents يقول لك انت راجل ولدي راجل ودرا شنو، vu que معناها تمشي عليه، ولا يقول انا راجل. معناها عندي نعرف واحد هكاك بو يقول ولدي راجل، يولي معناها يولي صغير روحه هو راجل وهو الكل، وفما كان هو la septième merveille du monde. تونس قليل باش تلقى مساواة بين الرجل والمرأة، أما مثلا احنا في عائلتنا بابا وماما متساويين. مثلا كان بابا يطيب، ماما طيب، معناتها فما في بلاد اخرين ما المرأة ما عندهاش حقوق وما مش كيف كيف. احنا معناها عنا معناها في عائلتنا mentalité نتاع الراجل خير من المرأة، والراجل هو اللي عنده كلمة، والراجل هو اللي لاهي بال famille، وهو اللي لازمته يخدم، وهو اللي لازمته معناها هو عنده الكلمة، هو اللي يحكم. ما نعرفش علاش. فما واحد في l'école قال بنية tu es une fille، tu peux pas te battre وكل شيء، اما هي معناتها تعمل judo، déjà تعمل جودو، و نعرفش هي elle est assez forte معناتها وكبيرة de taille، ما تخافش. ما نعرفش علاش قال هذاك. قلت لهم هاي ليندا مثلا قوية وكل شيء وشادت صحيح باش تجي، ولا جيت الأول كيما معناتها كيما وليد يجي الأول، ولا كيما البنية، كيما واحد راجل يولي pilote، كيما المرأة تنجم. انا معناها نعمل اللي نعمله في ال classe، ما يقول لي حتى شيء. par contre يمشي مثلا عبد في classe يعمل اي حاجه، يعاقبه، يخرجوا، exclu وكل شيء، فهم. وعلاش انت en particulier؟ je sais pas، هذاك نحب نفهمه حتى انا ديما يجيني يقول لي خاطرك t'es mature وكبيره ودير شنو، mais انا ما نعرفش نحكي هكاكا ولا je sais pas. تو حتى حكاية اخرى، حتى في ال lycée مثلا كي يشوفوا طفله تتكيف يقولوا عيب، معناها طفله تتكيف معناها في العمر هذاك. نسلوا احنا نقولوا علاش الطفل ساعات اصغر وقد في العمر هذاك ويتكيف ما يقولوا له حتى شيء، خاطر هو راجل ما يقولوا له حتى شيء، عنده الحق يتكيف. معناها ما فهمتش انا، voilà. وما يخرجوش، اما الاولاد عندهم الحق يخرجوا. c'est pas juste، c'est juste يمشيو ils apprennent و ils peuvent devenir ministre، والبنات يقعدوا في الدار ويلزمهم يعملوا كان ال ménage وحاجة هكاك. c'est injuste، pour moi c'est injuste، mais il y a encore des garçons qui croient que c'est juste. مش خاطر نحنا سابق عنا معناها رسل رجال وكل que معناها ما نجموش نتطوروا ونعملوا نساء. معناها نجموا نحنا في تونس نجموا نتطوروا ونعملوا معناها رئيسة، معناها رئيسة في عوض الراجل. نحب نولي présidente ولا ministre. الحل باش تولي الراجل والمرأة عندهم حقوق كيف كيف، لازم نعبروا على راينا، وكي واحد يقول لك ليه تعبر على رايك وتشد فيها صحيح الحاجة هذيك باش نهار اخر توصل لها، باش توليو كيف كيف.